عاش جراله البارح كان يبغيني واليوم تغير حاله كان ديما فيا يسول وغيابه عليا طول لازم شي حد في باله. وين لقيت هاي الكلاوات؟ ابدل. السلام عليكم ورحمة الله وبرد ساعته. ارحبا يا باشا شنو السالفه خاطر الكعبه؟ مش فيكم ما شايفين؟ اخوي عامر اركض الخطر الله ينفض. من عبر تستاحل من عبر تستاحل. بالعقل القليل كون الرجل الصغير. خرب حظي. سويت انا سويت. وات ذا هيل يا اخوان.